اذا احنا اليوم اذا نشوف هنا هاي الاجواء الجميلة ويا شبابنا وعوائلنا العراقية من جميع محافظات العراق، نشوف ابن كربلاء وابن النجف وابن الانبار وابن بغداد وجميع المحافظات العراقية اليوم متواجدة هنا بالمدينة السياحية في الحبانيه. زين، اليوم نريد نعرف شنو المواهب اللي عندكم، ممكن قدام الكاميرا، يعني غناء؟ والله احنا يعني سباحة، لا يعني سباحة، نسبح، نتونس. صوته حلو؟ لا والله مو صوته حلو، والله مو صوته حلو، والله مو صوته حلو. تعال هنا قدام الكاميرا وسمعنا. يعني صوته مو حلو والله. تغني لكم. زين. يلا، عيد وحب هاي الليل الناس معيدي، عيد وحب هاي الليل الناس معيدي، عيد وحب هاي الليل الناس معيدي. يعني شكرا شكرا. فدوى عمرك، الله يسلمك. دوم الفرحة ودوم السرور والسعادة. اهني واشكر قناة الفلوجه على تواصلها يعني تنظر على هاي المناطق والاجواء السياحيه، وانا اشكر واهني لاهل بغداد، اشكر واهني لاهل بغداد لان يجون يغيرون جو والشباب يتونسون، جميع المحافظات بدون استثناء، وانا شكرا لكم وخادم. مكانك خالي، بس مكانك خالي سيد محمد وعلي. اهني وبارك له. محمد هسه يسمعك ان شاء الله عن سيد محمد ابويا وكان خالي وعلي. اهني وبارك لعوائلنا على هذا العيد الفطر المبارك، عيدنا عيد الروعة، عيد الاضحى، عيد الاضحى لشعبنا، شعب العراقي، ان شاء الله فرحه وتدومها ان شاء الله كل سنة علينا بالفرحه وتدوم. اشكر الى اهلي واخوتي وناسي، ابي وامي وكلهم العائله، وشكرا لكم. ان شاء الله. الله. مبادرة صغيرة هي صغيرة، يعني اتمنى منكم رئيس الوزراء ويعني باقي شو اسمه الرؤساء كل يلتفتون هاي المنظر، يعني مثلا مدينة الحبانيه تعتبر يعني اعتناء اكثر، إيه يعني استثمار اكثر، حال حال المدينة السليمانية. مو يعني هسه تروح المدينة مال السليمانية، سدوكان، لا سدوكان ما سدوكان نفس المنظر، مو لو لا، يعني هسه حبانيه نفس المنظر. اكيد. مو لو لا، بس خلي يلتفتون هاي الشغلة، زين مثلا خيم بس عن العوائل، نفايات مثلا، مناظر يعني حلوة يسوونها. ان شاء الله. ان شاء الله من الوزراء. ان شاء الله توصل هذه المناشده.